السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في le module 3 commercial. Donc aujourd'hui, on va voir la dernière partie, le 5e chapitre commerçant, lié à les partenaires contractuels du commerçant. Donc, dans le chapitre, les conditions pour avoir un statut de commerçant, on a vu les obligations du commerçant et aujourd'hui, on va voir les partenaires contractuels du commerçant. باش تشوفوا جميع الفيديوهات اللي سبقوا درنا في هذا الموديول راه كنخلي لكم لو لين ديال لا بلاي ليست في لا ديسكريبسيون غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع الفيديوهات وبالترتيب. Donc نبداو la partie ديال اليوم. Les partenaires contractuels du commerçant, ce sont les personnes avec lesquelles le commerçant entretient des relations contractuelles stables en vue de la distribution des produits de l'entreprise. Donc, شركاء تعاقديين ديال الكوميرسون هما أشخاص اللي معاهم لو كوميرسون كيدير علاقات تعاقدية مستقرة باش يقوموا ليه بلا ديستريبيوشن ديال لي برودوي. لأن الكوميرسون بوحدو راه يقدر يدير لا ديستريبيوشن كيف ما يقدر يديليغيها لدوطخ بيرسون باش يعني يقلبوا ليه على دي كليون أو لا باش يبيعوا ليه لي برودوي ديالو. هاد لي بارتنير كينقسموا لجوج ديال لي تيب. كاينين لي ريفوندور هادو عندهم لا كاليتي دو كوميرسون وكاينين لي انترميديير. لي ريفوندور سو سون دي كوميرسون يعني حتى هما كيكونوا دي كوميرسون يعني حتى هما ils effectuent de manière habituelle des actes de commerce par la forme ou par nature وحتى هما كيحترموا les obligations qui vont permettre هذاك الكوميرسون اللي غيمكنوه انه يبيع لي برودوي ديالو. دونك هما كيديروا un acte de commerce par nature. Tout ça on va l'expliquer في le dernier chapitre ديال le fond de commerce. بحال مثلا هذوك لي ديتايون كتلقى ان ماغازان كيبيع لي برودوي ديال d'autres marques ديال نايك ديال بوما etc. D'accord? Donc, les revendeurs. Kainin, les intermédiaires. Donc, les intermédiaires, ce sont des partenaires qui représentent le commerçant à l'égard de sa clientèle. Donc, hadorir qui mettent le commerçant قدام la clientèle ديالو. داكوغ يكونوا غير انترميديير ماشي كيعاودوا هما البيع ويقدروا يديروا لا مارج ديالهم هادو كيكونوا غير انترميديير خدامين مع لو كوميرسون باش يبيعوا ليه لي برودوي ديالو. كينقسموا ثلاثه ديال لي كاتيجوري. كاين لو جيرون دو سوكورسال il a soit le statut de salarié ou de mandataire. Il n'a pas la qualité de commerçant car il n'agit pas à son nom mais en représentant le commerçant. شكون هو لو جيرون دو سوكورسال؟ هو كيكون soit un salarié de droit commun soit واحد لو مانداتير سالاري هو خدام مع الشركه ان سالير يعني السالاري اللي كنعرفو كاملين. المانداتير هو الشركه او الكوميرسون كيعطي له واحد لو ماندا باش انه يديستريبيو ليه لي برودوي ديالو وكيعطيه اون كوميسيون في الاخر. دونك ولكن هاد السالاريي اي لو مانداتير ما عندهمش اون كاليتي دو كوميرسون. يقدروا يكونوا هما عندهم دي كوميرس ديالهم بوحدهم ولكن ملي كيخدموا مع لو كوميرسون ما كيكونوش حتى هما دي كوميرسون ماشي بحال لو ريفوندور. علاش؟ لانهم ما كيتعاملوش بالسميه ديالهم غير كيريبريزونطيو الكوميرسون. لان الريفوندور اللي سبقوا دوينا عليه اللي هذاك المغازان قلنا اللي كيبيع دي برودوي ديال سبور او لا دي فوالا دي زيكيبمون دو سبور ملي غيعطيك ان دوفي ولا اون فاكتور ما غيكونش داير فيها السميه ديال نايك غيكون داير فيها السميه ديالو هو واخا يبيع لك ان برودوي دو نايك ولا ديال بوما ولا ديال اون اوتر مارك. داكور؟ دونك هذا هو الفرق ما بين les intermédiaires et les revendeurs. كاين ايضا لو ريبريزونطون. لو ريبريزونطون il est salarié كيكون خدام مع لونتربريز بان سالير بحال يعني خدام معها غير هي بوحدها qui prospecte la clientèle du commerçant et il retransmet aux commerçants les commandes passées par la clientèle. هذا بحال ان كوميرسيال. لو ريبريزونطون كيمشي كيقلب على دي كليون كيوريهم لي برودوي صافي اون فوا ils acceptent وكيدوزو اون كوموند هو كيطلع على لونتربريز باش كيصيفطوا لهم لا كوموند. كاين لاجون il n'est pas salarié يعني ما خدامش مع لونتربريز كسالاريي كيخدم معاها ديما. il négocie des contrats pour le compte d'un ou plusieurs commerçants. دونك هذا كيكون كيخدم مع بزاف ديال لي كوميرسون بحال واحد الكوميرسيال ا كارت مولتيبل يعني كيخدم معايا انا وكيخدم مع اون اوتر انتربريز كيقلب لي على دي كليون وكيدير لي دي كونطرا معاهم وانا كنخلصو باغ اكزومبل بواحد لا كوميسيون. دونك هادو هما لي انترميديير. قلنا الفرق بينهم وبين لي ريفوندور ان لي انترميديير كيكون عندهم غير دور انهم يمثلوا لو كوميرسون. باغ كونطخ لو ريفوندور كيكون عنده كلشي ديالو هو بوحدو كيكون حتى هو كوميرسون وكيعاود البيع في لي برودوي ديال هذاك الكوميرسون الاول.
D'accord? Donc, هادو هما les partenaires contractuels du commerçant. غادي نزيدو une dernière chose في هاد la partie هادي. واحد les deux termes اللي خصنا نكونوا عارفينهم هو le patrimoine d'affectation et le principe de l'unicité du patrimoine. هادو deux termes opposés. يعني واحد ماشي بحال الآخر والعكس ديال الآخر. Donc, le patrimoine d'affectation, c'est un patrimoine qui est affecté à la seule activité de la société commerciale en question. C'est un patrimoine social. L'entreprise ne sera pas redevable des dettes que sur son actif qui lui sera propre et pas sur les patrimoines personnels. Donc, le patrimoine d'affectation, يعني مني l'entreprise كيكونوا عندها des dettes وكنقدروا نديروا لها واحد لا سيزي ما كنمشيوش ناخذوا الممتلكات ديال هذاك الكوميرسون. داكوغ مثلا انا عندي شركه عندي دي ديت وصلت واحد الوقيته باش نخلصهم ولكن الشركه ما عندهاش الفلوس باش تخلص هذاك الشيء. داكوغ الا بغينا نديروا لها لا سيزي يعني نديروا لها السيزي لذاك الممتلكات ديالها ما غنمشيوش عند مول الشركه لدار وناخذوا ليه الدار ديالو لي فواتور نو غادي نمشيو غير للشركه ديالو غادي نديروا لا سيزي على لي برودوي او على لي لو باتريمون اكتيف اللي عنده في الشركه ديالو. مثلا عنده واحد اللوكال في سميت الشركه غادي ناخذوه حتى هو باش نديروا لا سيزي باش نردوا الناس فلوسهم. دونك هذا كيتسمى باتريمون دافيكتاسيون ما عندوش علاقه بالممتلكات الخاصه ديال لو كوميرسون. على عكس لو برينسيپ دو لونيسيتي دو باتريمون يعني هذاك الكوميرسون شارك الباتريمون ديالو مع الباتريمون ديال لونتربريز. est un principe selon lequel le patrimoine est indissociablement lié à la personne. سواء عندك دي ديت او لا عندك دي كريونس راهم ليي بيك انت يعني انت كممثل ديال ديك الشركه كمول ديك الشركه. الا كانت عندك اون ديت وخصنا نديروا لك اون سيزي الا درنا لا سيزي ديال الممتلكات ديالك اللي في لونتربريز وما قدوش نقدروا نمشيو حتى لي زوبجي ولا حتى الباتريمون بيرسونيل ديالك الدار ديالك les voitures etc. Donc c'est-à-dire le patrimoine de l'entrepreneur et celui de son entreprise sont confondus. Il est donc responsable des dettes de son entreprise يعني كيكون هو مسؤول بداك الشيء الخاص ديالو على ديون ديال الشركه. قلنا هنا le patrimoine est indissociablement lié à la personne يعني ما يمكنش نديروا une dissociation ما يمكنش نفرقوا ما بين الباتريمون ديال مول الشركه والشركه داكشي اللي عندها هي. دونك هادو دو تيرم كاينين في لو كور فضلت نديرهم في هاد لابارتي هادي باش نكونوا عارفينهم لانهم عندهم علاقه بلو كوميرسون. دونك هنا غادي نكونوا سالينا لا ديرنيير بارتي ديال لو 5 شابيتر اللي هو لو كوميرسون. غادي نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله باش نشوفوا لو ديرنيير شابيتر اللي هو لو فون دو كوميرس. ومن هنا لتما كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء ان شاء الله.